راه من قلبي، انا قلبي هاك يدير عليهم. راني ربطاتك يا وليدي. انا قلبي هاك يدير عليهم. قلت لك زكي هنايا. كاع اللي يجي براني يجي يحوس على الممنوعات يجي يضرب راسه. وانا كي حطيتي لي ديك النهار هذيك بلاصة ما نعرفهاش وندخل في التاوعنها. قول والله. يا زكي، ساكوشات، السواطر. راه كي تسمعوا ضاربين لاكوست الساكوشات هذوك. واش ما خصك؟ داقتهم والو. يجوا باينين les Algériens. قالوا لك ما خص، بصح على قلبهم bien. واحد اروح تاكل، واحد اروح تفطر، واحد هاك، واحد شحال نطرطق لك ولد حومتي. راهم ياكلوا في كارونتيطا هادو. لا يا قور. شوف، راه كاين واحد التونسي هنا زكي عنده واحد les sandwichs ما تامنش عقلك، تحسب البلاد. تونس نحبكم برشا، ناس تونس محلاكم. نروحو ناكلو تشيز. نضربوا تشيز. نسمح في روحي ليك انتيا وتتري المولودية. ناس المغرب تحياتنا، فين غبرتي يا عشيرتي؟ عيسى العزيز. قول لهم دابا الفلوس. دابا الفلوس، اشنو درتي؟ فين غبرتي؟ زكي يقول لهم جمعوا وزيفط. كاين واحد المغربية دائما تقول لي نبعث لك. زكي المغربية تعقلات ها. شكون هنا؟ البارح قالت لي نتلاقى، قلت راني خدام. ها حرست تديك وتهبلك ديك باش تقول لي راني خدام باش نقول لك روح ما تخدمش. لا لا لا، المغربية طلعهم قول لهم ça va et tout، بصح بصح. حنايا الجزائريه. ام هنا تونس ام هنا. لا انا ما نقدرش قلبي زكي، سيراليوني. حنايا الزواج نتاقلموا مع بنات بلادنا. باينة. انت جزائري وهي جزائرية وتخرج لنا باينة. اطفال جزائريين. باينة. انا ماشي عنصريه، بصح دي بنت بلادك. باينة ندي بنت بلادي. ناس تونس ام هنا، ما احلاها ناس تونس، نحبكم برشا. صحيتك حنان العزيزه، والله راهم هنا توانسه. ويا عيطوا لك الجماعة ولا ما عيطولكش تاع البلاد؟ كمان عيطوا لي. خطيبتك عيطت لك ولا؟ عيطت لها ندار معاها. الضرب باينة بلي صابتك مدابز معايا، ما عجبهاش الحال. non. ها فاني انت ماشي ساهل زكي، ها انت فاني ماشي. راه ما مش انا عارف ناس ملاح، انا لقيتها وشتها. لا، ماشي هكا. فاميليا ناس ملاح، انت لا. اللي شوية واعر ثاني، انت لا. فاني ماشي ساهل. لا تغير بزاف وانا ما ندير والو، لا فلا قلت لا خلاص خلاص. او دبر طلع راسك. معاك المدامة وما تغيرش، هبا انت كنت تشوفها هي طالعه مع الرجال. ما يعجبك تطلعش الحال. تهضر. ها باش يستوموا، حلال حلال عليك وحرام عليها. بصح انا طاطا ما شحال نتزوج بكاش وحده ولا. non non، ما تطلعليش المدامة سي محمد، طلع لي الشبيبة بزاف عليك. تونس ياو. مطلع اصحاب les Anglais ما يفهموش. ما حلاكم يا ناس تونس العاصمه، هم هنا توانسه. تحياتنا الخالصة ناس تونس، المغاربه، ناس ليبيا، قال الامة تتبع. ربي يحفظك خويا. ناس مصر. ربي يحفظك خويا. ناس مصر، تونس. حنان العزيزه، حنان خوتها، حنان خوتها هنا. ها شفت عندها راني خوتها. ندافع عليها. حنان نسيبتي، بصح normalement صحيح، تهضري معاها. صحيح، حنان إيه، قولي لها صحيح قولي معاها. قولي لها ما عيدتيش même pas، قلتي له صح عيدك زاف. قول لها شوفي حنان، قول لها مادام طاطا زليخة هنا ما كانش اللي يدخل الدار من فوق فله، هذا عهد بيني وبينها. فلا نصطب لك العين بنيان والله. راني نقولها لك. او انت زكي كل يوم تدبر تطلع في الانانيش معاك وتبغيها ما تغيرش. non non. زكي واحد الخطرة طلع معاه متحول، زكي طلع معاه متحول عزبو مدام. وانا هذيك اللي درت لي هكذا برا راح نتبع فيها، عن بالي مراة هو راجل، قال السيد واحد قال لي النهار bonjour. واحد النهار في انا وزكي فتنا من واحد الطريق هنا في بلدية. درت لي هكذا. بعد صاب واحد les vitrines هكا. يديروا لي هكذا. معروفة هنا في بلجيكا، قال لي طاطا راهم يبيعوا في النساء هنا. مسكين والله العظيم لا واحد زكي قال لي هذا المطعم راهم يبيعوا فيهم. والله دير لي هكذا، وانا هذاك جاب شعره صفر وشعره طويل، عن بالي مراة، انا قلت هذيك هي قاوريه، خي لحقت لي بالي راجل. شبيبة حرزوا تسبوا شعوركم صفرين، ها حرزوا حرزوا شبيبه، نبغيكم الرجوله، ضربوا لاكوست والكاسكيطه صاحب لاكوست، انا معاكم خويا. Oui. مراد خويا. بالك وتسبغوا الشعر، قول لهم راهي démodé، صبغ شعرك كحل، طول شعرك، ديروا bouclé. والله صحاب لاكوست رانا معاكم، قيموا قشكم خويا العزيز. هذاك حسناوي يبان ناس ملاح كي تشوف هكا. يبان ناس ملاح، غلط. لا لا غلط. زكي والله هو غلط. يبان شوف يا اخي شوف. قال لك البارح، قال لك انت كنت تدعميني. إيه. قال لك هو ما كي استنيتهاش. زكي هو كي تشوفوا في وجهه ناس ملاح. ناس ملاح والله، ناس يبغي ملاح. الدعم، هو يبغي يخدم على روحه، والله يعاونه. دخل روحك شغل ما فهمش. معليش. هذاك هو تاع دعم، هو تاع دعم وتاع يحوس يلم الدراهم في التيك توك، الله يعاونو، احنا ما نحسدوش، ان شاء الله هما يبعثوا له الطيارات ويبعثوا له السبوعه ويبعثوا له النموره. يا هذا اسمع خلي الناس اسمع tranquille. هذا يقول لي اعداء الفيزا، لازم ما لا قراو يعطوا لك فيزا يا. Ah oui ah oui. قرا انت وروح دير فيزا، مالك انا اعداء الفيزا. كيف اعداء الفيزا؟ ما فهمتش. زعما على جهنم ماهوش يعطوا لا، الفيزا. لا. حمار كيما انت كعب دي فيزا، باينة بلي ما ديش. بصح زاك يقولوا انا درت فيزا تاع les والله انا طالع، اسمع، انا طالع فيزا كوبا تقول لي businessman راك على كيبا دير. طالع انا كذا من امريكا، تقول لي ما لا راه تقرا يعطوا لك فيزا العزيز. دير الدكتور، دير الباك. هذا الفيزا c'est normal. سيد دار لهم pompe à gaz في الطرام، ما شتيهاش؟ لا. قاعد بيهم، تيراو بالسلاح البارح في بلجيكا. هنايا. تيراو هنا. بصح زكي هنا المغاربة راهم نايضين، لا. كاين تاعنا معمره مع مغاربة لهنا. مش والله غير واحد ال secteur normal. ما تدورش به. اه، ما ندورش، ما عنديش وين ندور انا. زكي ساعة ساعه، ال week-end خرج، روح les côtés flamands، عند الفلامانيين، ما تدورش كاع وين كاين العرب. سي ضرب pompe à gaz خاوتي، وين؟ في طرام، رشهم كاع بالغاز، بدا يديروا secours. مهبول هذا. وهو جاو داوها الدوله. كيفاش راك حاب يعطونا فيزا؟ انا ما نديركش تبهدايل، انا جايبها غير مع les cute ولا تيتي. لازم زكي نقول bonjour، bonsoir madame، ما تخافش لازم. زكي في فرنسا راه كاين مشكل دبلوماسي. تبون بالله عليهم les vannes. بالله. تبون. تبون قال لهم ما نسحقش حراق. عمي تبون، قول لهم ما نسحقش الحراقه باش ما يرجعوناش. الله يحفظك، الله يحفظك عمي تبون. رانا ما شوف، ما رانا ندير لك تبهدايل. انا نقولوا تحيا الجزائر، 1 2 3، ورانا معاكم. ما تستقبلش الحراقه يا عمي تبون، الله يحفظك. زكي، زكي. قول لهم دي. تبون، تبون. راه يسقم في البلاد.